لا زلت أصمت عندما يؤلمني أمر ما، وأعلم جيدا أن الحياة ربما تقسو علينا، وربما يكون الحظ لا يقف بجانبنا، ولكن عندما ندرك أن كل شيء مكتوب نرضى بالواقع. لا أذكر يوما أني سئمت الحياة، ولا أنكر ضعفي من بعض الظروف، ولكن بداخلي روح تمنحني القوة. عيشوا حياتكم، فالأفواه لن تصمت والألسن لن تتوقف. تغيرنا كثيرا، أصبحنا لا نعرف عن بعضنا سوى إننا على قيد الحياة. يعجبني الذي يخبرني بزعله أو بانزعاجه من تصرف بدر مني، لأنه يفتح لي طريق لتوضيح السبب، عكس الذي يكتم وينهش لحمي بالخفاء. كونوا صادقين، فليس لأعمارنا أوقات مؤجلة. للتوضيح، لا يوجد فرق بين لون الملح ولون السكر، كلاهما نفس اللون، لكن ستعرف الفرق بعد التجربة. كذلك هم البشر. تعجبني الأرواح الراقية التي تحترم ذاتها وتحترم الغير. عندما تتحدث، تتحدث بعمق، تطلب بأدب، تمزح بذوق، وتعتذر بصدق. لسنا مجبرين على تبرير المواقف لمن يسيء الظن بنا. من يعرفنا جيدا يفهمنا جيدا. فالعين تكذب نفسها إن أحبت، والأذن تصدق الغير إن كرهت. نصادف أناس يحبوننا، وآخرين نحن نحبهم. احرص على من يحبك أكثر ممن تحبه. فمن أحببته هيئ نفسه ليأخذ فقط، ومن أحبك هيئ نفسه ليعطيك فقط. كن أعمى لكل شيء لا يعجبك، وكن أصم لكل شيء يجرحك، وكن متبلد لكل شيء يؤلمك. هكذا تعيش سعيدا. الحياة قصيرة جدا، لا تستحق الحقد والحسد والبغض والنفاق وقطع الأرحام. غدا سنكون ذكرى. فقط ابتسموا وسامحوا من أساء إليكم، فالجنة تحتاج قلوبا سليمة.